ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون وقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن وبشره بمغفرة وأجر كريم لا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين بثالث قالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وأنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم أن إليكم مرسلون وعلينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم إن لم تنتهوا لكم ولا يغشنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن يذكركم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون قال لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يغني الرحمن إلا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون الجنة يا ليت قومي يعلمون المكرمين أرسلنا على قوم من بعده من السماء والأرض ما كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وأتى لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب ليأكلوا من ثمره وعملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويضل لهم الليل نسلخ منه النهار إذا هم مظلمون الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم القمر قدرناه منازل حتى عاد كالقرون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كلهم في فلك يسبحون الله إذا رفيتهم في الفلك المشحون خلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين إذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم ما خلفكم لعلكم ترحمون ما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله وطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون لا يستطيعون توصية ولا إله الرسول فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يصلون قالوا يا ويلنا ما بعثنا قد هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ما كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين مهدرون إلا ما كنتم تعملون أصحاب الجنة هم في شغل فاكهون وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فاعبدوني هذا صراط مستقيم
وقد لم يكن جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اليوم بما كنتم تكفرون ونختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمرهم نقص ما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون لا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة إذا هو خصيم مبين ضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد